السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ في الفيديو ده ان شاء الله هنتكلم عن اللوغاريتمات وقواعد اللوغاريتمات ودورها في حياتنا اليومية طبعا والخاتمة. مبدئيا كده قبل ما نبدأ انا هسيب لينك بروفايل في فيسبوك وجيميل في الديسكريبشن اللي عايز يتواصل معايا، وهسيب شوية لينكات للي عايز يزود رصيدهم معرفة عن اللوغاريتمات وازاي اللوغاريتمات بدأت والكلام ده كله. يبقى احنا زي ما قلنا، اول حاجة نتعرف على اللوغاريتمات كتعريف، تاني حاجة ناخد خواص اللوغاريتمات، تالت حاجة نتعرف على أهمية اللوغاريتمات، واخر حاجة الخاتمة. اللوغاريتم او اللوغاريتم. The logarithm of a number is the power or index to which a given base must be raised to obtain the number. يعني اللوغاريتم ديت عبارة عن عملية أنا بستخدم فيها حاجتين، بستخدم البيز وبستخدم الريزلت أو الفاليو أو النتيجة علشان خاطر أجيب اللي هو الأس أو الإكسبوننت. يعني الهدف الأساسي إن أنا أجيب الإكسبوننت. يعني هو مثلا لوج، أنا بستخدم هنا حاجتين، البيز أو اللي هو الأساس، وهنا بستخدم الفاليو أو الناتج عشان خاطر يديني الأس. فدي يعني ده هو ده تعريف اللوغاريتم. وهو دي رسمة، دي طبعا اكسبوننشال، دي اللي هي الدالة الاكسبوننشال او الدالة الأسية، ودي الدالة العكسية بتاعتها اللي هي اللوجاريثم. هنا ايه؟ هنا اس سي طبعا، الايه ده اللي هو البيز او الاساس، وبي اللي هو الفاليو او الريزلت او النتيجة، والسي اللي هو الاكسبوننت اللي هو الاس يعني. انا زي ما قلت بستخدم في اللوغاريتم اللي هو الاي والبي، والايه ده اللي هو البيز، والبي اللي هو الفاليو عشان خاطر اجيب الاكسبوننت. والقواعد اللي معانا دلوقتي ديت هي اهم واشهر قواعد اللوغاريتمات، وتقريبا هي دي كل قواعد اللوغاريتمات يعني حتى دراسة الجامعة. اول قاعدة معانا هي قاعدة الضرب، واللي بتنص على ان انا مثلا لو معايا لوغاريتم ليه الاساس بي لحاجتين اتنين مضروبين في بعض، انا هفك اللوغاريتم دوت الاتنين لوغاريتم ليهم نفس الاساس بتاع اللوج الاساسي، بس هنا هتبقى في عملية جمع بدل ما كان هنا في ضرب. يعني باختصار شديد انا بفك، يعني هنا بين الام والان ضرب، انا بخلي فيه جمع، بفكهم الاتنين لوغاريتم لهم نفس البيز الاساسي. مثال بسيط عشان ازود فهم يعني، لوغاريتم مثلا اساس اربعة مثلا، معلش، لوغاريتم اساس اربعة مثلا لستة في تلاتة مثلا، ده هيتفك معايا لوج لاساس اربعة لستة زائد لوج لاساس اربعة تلاتة. طبعا المفروض ما ننساش دايما بيكون ليهم نفس البيزس بتاعة اللوج الاساسي. فده كده بالنسبة للقاعدة الأولى. القاعدة اللي بعديها شبهها بالظبط، بس هنا في عملية اسم بحولها لعملية طرح. يبقى القاعدة التانية بتنص إن أنا لو مثلا معايا لوج الأساس بي إما على إن، أنا هفك الاتنين لوغاريتم، الأول فيه البسط والتاني فيه المقام، وبينهم عملية طرح. يعني الاسم خليتها عملية طرح. مثلا لوج الأساس تسعة مثلا 16 على خمسة، دي هتتفك اللوج الأساس تسعة 16 ناقص لوج الأساس خمسة، الأساس تسعة معلش للخمسة اللي هو الريزلت بيكون خمسة. ودي القاعدة التانية، وطبعا الاتنين شبه بعض، ودايما لازم نكون فاكرين ضرب يبقى جمع، اسم يبقى طرح. تالت قاعدة ودي قاعدة ثابتة، لو انا معايا مثلا لوج اللي بي مثلا ام اس كي، مهما كان اللي فوق حتى لو حاجة ثابتة، انا بطلعها هنا بخليها مضروبة في اللوغاريتم، كي تبقى كي مضروبة في لوغاريتم بي للوغاريتم ام الاساس بي. يعني مثلا لوغاريتم تلاتة هنا تمانية، انا دي ممكن احولها اخليها حاجة تانية خالص، ممكن اخليها تلاتة لغاية اساس تلاتة هنا اتنين، لان اساسا التمانية دي اتنين اس تلاتة، فانا حولت التلاتة خليتها جنب اللوغاريتم نفسه مضروب في اللوغاريتم يعني. وده كده بالنسبة للقاعدة التالتة. القاعدة الرابعة دي قاعدة ثابتة، لو انا بيكون معايا لوغاريتم ليه اي اساس وفوق هنا طبعا في 1، دايما اللي هينتج هيبقى زيرو. ليه بقى؟ انا بس عايز اقول حاجة كده، مهما كان الاساس اللي تحت، انا لما اجي اعمله احط دوت كأس ليه، يعني بي أس كي مضروب في لوج ام للأساس بي، هيديني الناتج اللي جوه اللي هو الريزلت. يعني البي ديت هاجي اعملها لأس الكلام ده كله، هيكون الناتج الأساسي في الآخر هو الام في الان. يعني ايه؟ دايما يفتكروها كده. انا مثلا معايا لوج ام هنا ان مثلا بيساوي اكس، ابقى ام أس اكس هيساوي ان. ده باختصار شديد يعني اللي هي لوغاريتم يعني، فدي هتسهل عليك امور كتيره جدا يعني. فالبي اس زيرو هيديني 1، وهكذا بقى. تاني قاعدة نفس الفكرة، بي اس 1 هيديني بي، فهي دي الفكرة يعني. بي اس كي هيديني بي اس كي. طبعا انا ممكن هنا برضو غير كده، يعني انا ممكن ايه، ممكن اطلع الكي دي بره، هيبقى معايا لوج بي للاساس بي، فاللي هو احنا زي ما قلنا فوق 1، فدي ممكن طريقتين يعني تثبتها بيها. المهم يعني لازم نكون عارفين هنا في اساس، هنا بي اس كي هيديني كي في الاخر، لو انا كان اس ان هيديني ان، حاجه ثابته يعني.
لو في بي اس لوج كي للاساس بي هتساوي كي، يعني البي دي هتطير مع اللوج بي دي. يعني مثلا ان اس لوج ان الاس مثلا هيديني اس في الاخر، ان هتطير مع اللوج ان هيديني اس. وطبعا اللوغاريتمات ليها أهمية كبيرة جدا حتى في علم الخوارزميات بالذات. وأول أهمية معانا هي ضغط البيانات والصور عشان تيجي تقلل المساحة بتاعتها. ضغط البيانات والصور والخوارزميات الضغط زي ال MP3 والجي بي جي وال OMG بتعتمد على حسابات فيها لوغاريتمات لتقليل حجم الملفات، وده طبيعي جدا، دي موجودة في أي جهاز طالما في ستورج معينة أو في مساحة معينة بيبقى في عملية ضغط للبيانات والصور. تاني حاجة مستوى الصوت، شدة الصوت بتتقاس بالديسيبل، ده طبعا مش في التليفونات بس، ده في الحياة عموما. حتى صوت الإنسان نفسه بيتقاس بحاجة اسمها الديسيبل، مقياس لوغاريتمي، عشان أذن الإنسان بتستجيب بشكل نسبي. فدي تانية أهمية معانا. تالت حاجة الزلازل، مقياس الريختر اللي بنسمع عنه في الأخبار ده طبعا بيعتمد على اللوغاريتم، عشان تيجي تقيس قوة الزلازل بيبقى فيه حسابات معينة هما بيعملوها، بتبقى الحسابات دي فيها اللوغاريتمات نفسها. وطبعا مش محتاج أتكلم على اقتصاد الفوائد البنكية ودالة الفايدة المركبة والدوائر دي كلها. الدال دي طبعا مش فيها بشكل اساسي اللوغاريتم، بس هي فيها اسس، الاس دوت هو الداله العكسيه بتاعه اللوغاريتم. فانا ممكن اجيب اللوغاريتم، استخدم اللوغاريتم عشان اعكس الداله نفسها واعرف اجيب الناتج بشكل اسرع يعني، او بطريقه معينه يعني، غير لو انا يكون في اس معين في الداله. فدي بالنسبه لاقتصاد الفوائد البنكيه. وخامس حاجه اللي هي الكهرباء والالكترونيات، قياس شده الاشارات في الواي فاي او الراديو بيتحسب باللوغاريتم طبعا. طبعا هو ليه استخدامات كتيره جدا غير كده يعني. وطبعا في الكيمياء طبعا مش هننسى ان في قوانين فيها كانت فيها لوغاريتمات، وهحاول احط لكم الصورة دلوقتي بتاعت القوانين ديت. وبكده دي تكون اهمية اللوغاريتمات في حياتنا اليومية. وطبعا في اهميات اكتر من كده بكتير وحاجات اكتر من كده بكتير، بس ده مجرد جزء بس من اللوغاريتمات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.